السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الغديوه ديالنا ديال اليوم، تويجين بالخضر. وضعت اللحيمات في الطاجين، شعلت عليهم البوطه. غادي نضيف الزيت، كمية ديال الزيت فقط. غادي نضيف عليه واحد البصله اللي غادي نقطعها رقيق. غادي نضيف هاد النوعية ديال البصل، هذه الوقيته ديالو. غادي نضيفها عليه ومن بعد غادي ان شاء الله، ماشي ضروري انكم تقطعوه مرصوات صغارين، غادي نقطعها كلها. وغادي نضيف التوابل. بالنسبة للتوابل اللي غادي نضيف شوية ديال الابزار، شوية ديال الابزار، عندي شوية ديال الملح، نضيف قليل، عندي شوية ديال التحميره والحرقوم بلدي اولا الكركم. وان شاء الله غادي نضيف، كيف كتشوفوا عندي هنايا القزبور، شوية ديال القزبور، واحد نصيص ديال المطيشه اللي قطعته صغير. صافي ان شاء الله الطويجين ديالي غادي نسد عليه دابا حتى كيبدا هكا كيسخن. صافي ما غادي نبدا نقليه مزيان مزيان، نقلي هاد المكونات. غادي دابا نسد عليه ونخليه. ها هو الطويجين ديالنا من بعد ما تحط، كتشوفوا ها هو. غادي نحركو بدا اللحيمات كيتقلاو. ان شاء الله غادي نحركو نخليه حتى كتدبال هاد المطيشه، ما كتبقاش قاصحة نهائيا. غادي نضيف ليه الخضيره ديالي. صراحة البنات هاد المطيشه من تحت كتعطي واحد الخطوريه اللي زوينة. صافي غادي نغطيه نخليها عاوتاني تكمل هاد المطيشه تصايب مزيان ونعاود نحل عليه. دابا البنات غادي نحل على الطويجين. ها هو البنات راه تقلى مزيان مزيان كيف كتشوفوا، حتى ديك المطيشه دبالت باش تعطينا ديك الخطوريه اللي تكون زوينة. صافي غادي نضيف شوية ديال البصله من الفوق. هاد البصله راه كتعطي واحد الخطوريه اللي الصراحة كتعطي واحد الخطوريه زوينة. ها هي البنات البصله، نضيف واحد البصله من تحت ديال الخضرة قبل ما نزيد نضيف الخضرة، نضيف شوية ديال البصله بحال هكا، كيجي مدغمر وكيجي معلق من تحت. غنضيف واحد شوية ديال الماء هادشي باش ما يتحرق. ودابا غادي نضيف التوابل، عفوا الخضر. اول حاجة غادي نضيف الخيزو، غادي نضيف الخيزو بهذا الشكل، وغادي نضيف فوق منه courgette. courgette البنات كنقطعها بحال هكا، ما كنخليهاش كبيرة بحال الشكل ديال البطاطا، لا كنقطعها هكا كتعطي واحد الدغميره كتعطيها زوينة. وغادي نضيف دابا البطاطا، نضيف هكا نقطعها هكا على شكل طولي. بهذا الشكل. وغادي نضيف البنات الباذنجان. اول البنات ما غاديش انا نقشرو كامل، غادي ندير على هذا الشكل هكا، نقشرو غير شوية كيف كتشوفوا بحال هذا الشكل، نقصو غير هيك فقط. ودابا غادي نقطع هكا على شكل طولي وغادي نستفها. صراحة كيجي لذيذ هاد الطويجين اللي كيكون منوع هكا بالخضر، كيجي فنيون. صافي غادي نستفها على الطاجين كله ونسد عليها البنات ونقص عليه ونخليه يطيب على خاطر خاطرو. ملي كتشوفوا الخضرات خيزو طاب صافي عرفوا بلي كلشي راه طاب، لان اصلا اللحيمات اللي دايرة ماشيش ديال البقر، كياخذوش الطياب، كيطيبوا مع الخضرة نيشان. غادي نزيد ليه واحد شوية ديال الماء باش ما يتحرق.